الله يجبر الخاطر. كم عمرك يا عمار؟ لا 13، اول 16. 13؟ اول 16. عندك استعداد تتجوزي؟ تبعدي عن اهلك سندمان؟ لا نحن وياها سوا، اذا عجبتك البنت بنفرجيك شعرها. ما في داعي، الله يستر عليها، ما في داعي شعرها، هي عجبتنا بس ما مش مشكلة الشعر. حكوا لي والله، بس حرام نكشف عنها يعني. الله يجبر بخاطرك ويستر على. معلش فرجيها. لا لا عجبتها، هي عجبتني، بس خلينا بدي اشاور حالي بعد ما نكشف عن البنت. شفنا لقطات حصرية من documentaire ومن وثائقي عم تشتغلوا عليه. شو بتقولي عن اللي شفناه؟ شو شفنا؟ اللي عم نشوفه هو اذا بتنتبه كمان الصورة في سبب انه مش واضحة. هي الكاميرا يعني ايش؟ كاميرا خفيه، هي الكاميرا خفيه والصورة مش واضحة لوجه البنت، انه البنت عمرها 13 سنة، يعني هو حاطط الكاميرا بجيبته. هلا بنحكي شوي هو مين وشو عم بيصير. هو حاطط كاميرا بجيبته والبنت مش واصله بطولها لمطرح انه نقدر نشوف وجهها كامل بالكاميرا. هو نحن بعتنا شخص بحجة انه هو بده يشتري، رحت لبسناه كاميرا خفيه. طبعا بنتصل بالاول بالجواده او ال agent اذا بتحب حتى بهيدا الاطار. نتصل فيها بتقول له لاقيني بمحل الفلان، بتطلب. طبعا هن بيكونوا شيكوا قبل الرقم على ال Truecaller، نحن بنعرف هلا انه فينا نشيك الرقم. بتكون تاكدت من هويته، بتطلب منه بالتاكسي انه ينزل من السيارة، هي شايفته من بعيد، بتتاكد من مثل ما حكينا قبل انه profile معين بدها اياه، بتطلع معه بالسيارة وبيروحوا على البيوت. ببلش هيدا الشاب يلي حاطط القلم هو عم بيلعب دور العريس، عم عم بفتش يشتري عريس. صحيح. so راحوا على عده بيوت، هلا على كل شوفه $50، ومنبلش بيلي اقل جمال كرمال نعمل 300 400 $500 بالنهار، يعني بنفرجيك 4 5 6 بنات. بنبلش بالاكبر عمرا، اكبر عمرا عم نحكي 18 19 سنة، مش انه كثير اكبر. على الشوفه قد ايه؟ $50. ومنكمل بالنهار. شو بنكمل؟ اكثر من 50 شو بصير؟ ما عجبتك عندي وحده احلى. لو وصلنا هون كان already شفنا شي 2 أو 3 بنات بعمرهم بال15 16 سنة. لو وصلنا على هيدا البيت، الام والبي قاعدين، بيوصل الشاب، تفضل بفوت على الغرفة بيشوف البنت. هلا وهو الشاب نقز وقتها شايفها، لانه مش 13 امراة، 13 طفله. بقى بيا هلا عم نسمع بال footage عم بيقول اذا بدك تشلح عن بتشيل الحجاب تتشوفها، هو عم بيقول له لا ما بدي. هلا اللي ما بنشوفه هون هو انه في محل بيقول له اذا بتدفع $50 زيادة بتشلح ثيابها. واذا $50 زيادة؟ استاذ مالك تخيل كم حدا عم بيشوف البنت بالنهار وكم لكم حدا هي عم تشلح بالنهار. بقى هذا الواقع. والبنت يعني حاطه make up وجاهزة.